السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله اصحابه اجمعين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. شحال هادي غبرت ما هضرت معكم. المهم هنا البنات راه كان عندي هذا الفيديو في التليفون. المهم ماشي بزاف هادي باش صاوبته، قولي واقيلا غير قبل العيد باش صاوبت هذا الفيديو هذا ديال هذا الصابون. عرفتي البنات راه كيخرج الحوايج، ما نقولش لكم كيفاش، خاصة هكذا اللي عنده الوليدات صغار والتقاشر، راكم عارفين التقاشر البيضين ما كيبغيوش يخرجوا، والتريكوات هكذا داك ال col ديالهم ولا القوامج ولا المهم الحوايج ديال الوليدات. انا كان نفعني مع حوايج ديال ولدي، وراكم كتعرفوا ملي كتوكلوه ولا من غير ما توكلوه كاع يد اليدين ومن جهة الصدر ديالو كيكون عامر. المهم راه ما كيبغيش يخرج، واخا زعما تقولوا راه غندرناهم في la machine ودرنا ليهم الصابون وهادي وهادي، راه ما كيخرجوش البنات. ماشي بحال الا درتي ليهم الصابون، صابون الحجرة كيخرج البنات الحوايج. المهم غير باش يعطيكم واحد الريحة زوينه، انا درت هنايا صابونه وحده صغيرة وواحد نص كبير، حيت كان عندكم صابون كبير ديروا وحده كبيرة وديروا وحده ديال هذه ديال الطاوس ديال الخزامه. عرفتي خلات فيهم واحد الريحة راه ما نقولش لكم البنات. صافي هنايا انا حكيت هذا الصابون كامل وشديت انايا هاد الغراف نيت ديال اللي كنطيب فيه الماء ديال الضو، طيبت فيه واحد الماء وكبيته فوق منه، درته في البانيو، خليته بات. عاد هذا عاد الصباح حركته صافي وعمرت فيه الغرارف كاع اللي عندي خاويين هكذا عمرت فيه. راه في الاخر غنوريكم واحد التريكو ديال ولدي فركتها. والله العظيم البنات ما تحتاجوش كاع نحلف لكم، راكم عارفين بان الصابون الحجرة كيخرج الحوايج. عرفتي راه فركتها هكذاك غير بيديا ملي كنت كنصايب معكم هذا الصابون. دابا تشوفوها في الاخر. وخشيتها في la machine، وحق الله العظيم البنات الا بلا ما نحلف لكم الا خرجت بيضة هكذا كتشعل، بيضة بيضة بيضة. كتعرفوا الحويجات ديال الوليدات كيكونوا مطبعين. انا بعدا واخا كنصبن ولدي الحوايج ضروري كتلقاي شي طبيعات، ولكن ملي عرفت هذه الطريقة هذه وليت كنديرها، وليت كنعزل ليه حوايج ديالو وندير فيهم الصابون خلاص داك اللي كنوريكم ديما كنشاركو معكم اللي كيكون في البوديزه، كيكون حتى هو ابيض ولا داك الفوطه ديال الكبار. المهم ومني وليت كندير هذا ولاو كيخرجوا الحوايج. راه كاين اللي كيخلط معاه الخل، كاين اللي كيخلط معاه المهم شي حاجة هكذا، ولكن انا خليته طبيعي بحال هكذا، ما درت لا خل لا حتى حاجة البنات، درته بحال هكذا. راه جا واحد الصابون ما نقولش لكم، كنهز غير هكذاك بيديا ولا بشي حاجة وكنديرو مع الحوايج وعاد كنطلقهم في la machine. وحتى الا بغيتو يخرجوا لكم حتى الكبار تقدروا ديروا حتى الكبار. انا كما قلت لكم راه غير ديال ولدي اللي كندير اكثريات. تقدروا تحبسوا la machine تخليوها شوية وتعاودوا تطلقوها هكذاك باش كيترقدوا باش كيخرجوا الحوايج. ما نقولش لكم، عاد راه قلت لكم بلا ما نحلف لكم الا الله العظيم الا خرجت داك التريكو ديال ولدي اللي شاركت معكم هنا في الاخر، الا خرجت كما قلت لكم بيضة هكذا كتشعل. هانتوما البنات راه خرج ليا انا ناشف شوية حيت ما كثرتش ليه الماء. نتوما ديروا كثروا الماء باش يجيكم، فهمتوا، باش يجيكم يجي خفيف ما يجيش ثقيل هكذاك، باش الا كبيتوه في البواطه يتكب لكم. صافي هنا البنات شوفوا كي داير، وزدت فيه مازال الماء سخون وحركته غير بيديا. وشوفوا البنات كي داير، راه هاد سميتو هاد الكمية تقدروا نتوما تضوبلوا الماء وغيولي لكم اكثر من هكا. وصافي البنات ودرتو في البواطات اللي كيكونوا عندي هكذا. هذه بحال هذه كان عندي فيها الصابون ديال الماعن خوات ليا، وحده اخرى عندها الغطيه حمراء حتى هي ديال هذا ديال الفانيد، حتى هي كانت عندي خاوية عمرتها وشاط ليا مازال تبارك الله. عرفتي راه ما نقولش لكم البنات كيخرج الحوايج، ما نقولش لكم. وان شاء الله نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساونيش من ال like ديالكم فضلا منكم وليس امرا، ومشاهدة كاملة والتعليق ديالكم اللي كيحفزني. وشكرا لكم على التعليق ديالكم، على المشاهدة ديالكم، وعلى الدعم ديالكم للقناه. جزاكم الله خيرا ولكم بالمثل ان شاء الله. كنشارك معكم الحاجة اللي هي اللي غنستافدوا منها كاملين البنات، هذا الشيء اللي كاين. وكنقول للناس مرحبا بكم دار داركم، والناس قدام خلاص دار داركم، والناس جداد مرحبا بكم الف مرحبا. وهذا الشيء اللي كاين اخواتاتي، وخليكم مع تتمة الفيديو. وكما قلت لكم جربوه وانتم ديروا القياس اللي بغيتو، القياس اللي بغيتو ديروه. انا راه كما قلت لكم درت هذاك القياس اللي عندي راه خرج ليا وتبارك الله راه كيخرج. ها نتوما انا مازال ما زدتش فيه بزاف الماء، نتوما تقدروا تزيدوا فيه باش يولي جاري اكثر من هكا، زيدوا فيه الماء. وهذا الشيء اللي كاين اخواتاتي، وخليكم مع تتمات الفيديو، ومع السلامه، الفيديو قادم ان شاء الله.